بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين، ثم أما بعد، فهذه حلقة جديدة نتابع الحديث فيها عن إصلاح الحياة الزوجية. وعنوان هذه الحلقة: الشعور بكراهية الزوجة ليس مسوغا للإسراع في الطلاق. في الحقيقة هذا الموضوع من الموضوعات الهامة، لأن كثيرا من الناس يسارعون في الطلاق دون أن يراعي الإنسان الأمور التي يجب عليه أن يفعلها حتى لا يقع الطلاق. لازلنا مع قول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. تعرضنا في الحلقة الماضية لقول الله سبحانه وتعالى: وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. ونتابع الحديث إن شاء الله تعالى عن هذا الموضوع. أولا، أمثلة للخيرية أو للخير المتوقع والذي جاء في هذه الآية أو التعبير عنه في هذه الآية: فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. يعني إن وقعت الكراهية في قلب الزوج نحو الزوجة فعليه ألا يسارع في الطلاق. لماذا؟ فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. أهل العلم تعرضوا أو تكلموا عن الخير المتوقع. قالوا من ذلك الخير الأولاد النجباء، يعني الإنسان يكون مثلا قد أنجب من زوجته أولادا نجباء، ومع ذلك قبل أن تحدث أي مشكلة يقول: أنا كرهت هذه المرأة، ثم يريد أن يقع الطلاق، ثم بعد ذلك يندم. يقولون من ذلك الخير الأولاد النجباء، فرب امرأة يملها الزوج ثم يجيئه منها من تقر به عينه من الأولاد النجباء، فيعلو قدرها عنده حينما يرى أولاده وحينما يرى البنات ونحو ذلك. ومن ذلك قيل: نعم الإله على العباد كثيرة وأجلهن نجابة الأولاد. يبقى كأن الإنسان ينظر إلى النعم التي أعطاها الله سبحانه وتعالى له من تلك المرأة، ومنها طبعا نعمة الأولاد. نعم الإله على العباد كثيرة وأجلها نجابة الأولاد. وهنا لابد أن ننبه على أمر هام نضع أمام كل شاب يريد أن يوقع الطلاق. الخير في الحقيقة لا يعلمه إلا الله سبحانه وتعالى وحده، كما قال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يبقى لا تسارع في قاع الطلاق. لماذا؟ لأن الله يعلم وأنت لا تعلم. وصبرك على المرأة وفيها بعض الصفات مثلا التي لم ترتضها، هذا الأمر له خير كثير، أو فيه خير كثير إن شاء الله في المستقبل. ومن الخير أيضا أن الله تعالى قد يلقي محبتها في القلب بعد ذلك طبعا، لأن الإنسان لو صبر شوية ربما ألقى الله سبحانه وتعالى محبة تلك المرأة في قلب الإنسان، لأن أمور القلب بيد الله سبحانه وتعالى وحده. وهنا نذكر حديث الإمام الترمذي عن السيدة أم سلمة رضي الله عنها حينما قالت: كان أكثر دعاء المصطفى صلى الله عليه وسلم: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. فقيل للنبي صلى الله عليه وسلم في ذلك: يعني ما أكثر ما تدعو بهذا الدعاء، يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك؟ فماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال: إنه ليس آدمي إلا وقلبه بين أصبعين من أصابع الله سبحانه وتعالى، فمن شاء أقام ومن شاء أزاغ. والحديث عند الترمذي وهو حديث من الأحاديث الصحيحة. ثانيا، هناك إرشادات نبوية لإصلاح الحياة الزوجية حتى لا يقع الطلاق، وهذا أمر في الحقيقة يعني من الأمور الهامة جدا التي يجب أن يعيها الشباب. عالج النبي صلى الله عليه وسلم ما يدور بين الزوج والزوجة بإرشادات قيمة سوف نأخذ منها حديثا في هذه الحلقة. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يفرق مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر أو قال غيره.
وهذا الحديث عند الإمام مسلم في صحيحه. لا يفرق، طبعا الفرق هو البغض، لا يفرق مؤمن مؤمنة يعني لا يبغض. الإمام النووي رحمه الله له تعليق حسن على هذا الحديث، فماذا يقول؟ يقول فيه نهي أي ينبغي ألا يبغضها، لأنه إن وجد فيها خلقا هذا الخلق يكرهه هو، وجد فيها خلقا آخر مرضيا، مثلا من أن تكون هي شرسة، ولكن بجوار شراسة الخلق أو الغضب أو كذا أو كذا قد تكون المرأة دينة متدينة، قد تكون جميلة، قد تكون عفيفة، قد تكون رفيقة به، فعليه أن يراعي هذه الأشياء. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يفرق مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر أو رضي منها غيره. ولو أن كل شاب من الشباب الذين يسارعون في إيقاع الطلاق نظر إلى هذه الأمور لا تريس في هذا الأمر. الإمام القرطبي رحمه الله يقول: المعنى لا يبغضها بغضا كليا يحمله على فراقها يعني الطلاق، أي لا ينبغي له ذلك، بل يغفر سيئتها لحسنتها، يبقى يراعي بين الأمور الحسنة والأمور السيئة، ويتغاضى عما يكره لما يحب. الله، ما أعظم هذا الكلام! لو أن الإنسان الذي يريد إيقاع الطلاق نظر إلى هذا الكلام. يقول: قال مكحول: سمعت ابن عمر رضي الله عنهما يقول: إن الرجل لا يستخير الله تعالى فيخار له، يعني يصلي صلاة الاستخارة فيعني يجد أن الله ألهمه بشيء ما فيخار له، فماذا يفعل؟ قال: فيسخط على رب إن كان الحاجة يكرهها بعد أن فعلها، ثم يقول: فلا يلبث أن ينظر في العاقبة فإذا هو يعني قد اختار الله له الأحسن. وده بيحصل معنا كلنا، أن الإنسان يكون يصلي صلاة الاستخارة ويعمل شيء من الأشياء، هذا شيء يكون غير محبوب للنفس، ثم بعد ذلك الله سبحانه وتعالى يلقي محبته في القلب ويعلم أن الذي اختاره له ربه هو الخير. ويقول: ذكر ابن العربي عن شيوخه إلى أبي بكر بن عبد الرحمن قال: كان الشيخ أبو محمد ابن أبي يزيد من العلم والدين في المنزلة والمعرفة، يعني كان رجل عالم جليل. قال: وكانت له زوجة، هذه الزوجة تسيء العشرة معه، وكانت تقصر في حقوقه، وكانت تؤذيه باللسان، فيقال له في أمرها: يعني لماذا لم تطلق تلك المرأة؟ ولماذا تصبر عليها؟ فماذا كان يقول؟ هذه الكلمة العظيمة التي قالها هذا العالم الجليل، قال: أنا رجل قد أكمل الله علي النعمة في صحة وفي بدني وفي معرفتي وما ملكت يميني وما إلى ذلك، فلعلها بعثت عقوبة على ذنبي، يمكن أنا عامل ذنب ما أعرفوش أو مش واخد لي بالي، هذه المرأة بعثت عقوبة على تلك الذنب، فأخاف إن فارقتها، يعني إن طلقت هذه الزوجة، أن تنزل بي عقوبة هي أشد منها. حينما نقرأ هذا الكلام لا يملك الإنسان إلا أن يقول الله على تعامل العلماء مع الزوجات. يعني هذه الزوجة كانت تسيء العشرة، كانت تفعل كذا وكذا وكذا، فلما قيل له لماذا لا تطلق هذه الزوجة، فقال هذه الكلمة العظيمة: أنا رجل قد أكمل الله علي النعمة في صحة أو في صحة بدني ومعرفتي وما ملكت يميني، فلعلها بعثت عقوبة على ذنبي، فأخاف إن فارقتها أن تنزل بي عقوبة هي أشد منها. وده بيحصل من الناس كثير أو مع ناس كثير، أنه يطلق زوجته في حالة غضب ثم يتزوج طبعا واحدة ثانية، فإذا بالثانية تذيقه المرار، فيقول: يا ليتني ما طلقت الأولى. يبقى ده معنى قول الله سبحانه وتعالى: وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. ولذلك ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم: أبغض الحلال إلى الله الطلاق، والحديث عند أبي داود وعند ابن ماجه وعند الحاكم. ويقول أهل العلم: في ذلك دليل على كراهة الطلاق مع الإباحة. ده كلام الإمام القرطبي رحمه الله، وهو المفسر العظيم والفقيه العظيم، يقول: في هذا دليل على كراهة الطلاق مع الإباحة، يعني مع أنه مباح لكنه مكروه. ومن هنا نقول للشباب: لا يسارع الإنسان إلى الطلاق بمجرد أن يشعر بكراهية المرأة، لأن الكراهية قد تكون لأمر عارض ثم تزول بعد ذلك، كما يحدث من كثير من الناس.
وفي النهاية نسأل الله الهداية. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، وإلى حلقة آتية إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.